question B. La question B, on a montré que la suite UN est décroissante. Donc, on a montré que la suite UN est décroissante. On pourra utiliser la question 3.1B. Ou bien le résultat de la question, quel que soit x appartient à 1 plus infini, f de x est toujours inférieur ou égal à x. Donc, باش ندرسوا la monotonie ديال واحد la fonction, خصني دائما نقارن un plus 1 نقارنها مع un بطبيعة الحال quel que soit n appartient à 1 خصني نقارن هاد الجوج. إلا كانت un plus 1 كبر من un راه لا سويت غادي تكون croissante. وإلا كانت un plus 1 inférieur ou égal à n يعني راه لا سويت غادي تكون décroissante. دونك أنا خصني نقارن هاد الجوج هادو اللي هو un plus 1 moins un ماشي moins un مع un. دونك اشنا هي un plus 1 un plus 1 هي f ديال un هذه هي un plus 1 هي f ديال un وهنايا un راهي. دونك خصني نقارن اشنو خصني نقارن f ديال un مع un. خصني نشوف شكون اللي كبير حيت f ديال un راهي un plus 1 مزيان. دونك خصني نشوف شكون اللي كبير واش هذه ولا هذه. قال لك اودي تقدر تستعمل الريزلتا ديال هاد لا كيسيون اللي هي هذه f دو x صغر من x مزيان. يعني f نعوض x ب un يعني f ديال un صغر من un. هناتني ها قارن f ديال un مع un f ديال un صغر من un ولكن هذا الشيء امتى صحيح؟ خاص x تكون في الانترفال 1 زائد ما لا نهايه. دونك باش يكون عندي الحق نعوض un هنايا في بلاصه x راه خاص بعدا un تكون في هذا الانترفال اللي هو 1 بلس انفيني. ما عندكش الحق تعوض باي عدد. ماشي قال لك كيلكو سوا x ابارتيان ا باش تعوضوا به هنا ويحقق لك هذه المتفاوته هذه خاصو بعدا يكون هو وسط الانترفال 1 بلس انفيني. دونك باش نعوض انايا un خاصني نتاكد واش بعدا كاينه un هنايا ولا ما كايناش. كاينه. علاش؟ حيت دابخي لا كيسيون بريسيدونت راه مونطريت ان un كبر من واحد وصغر من يعني un مونطريت انها كاينه في الانترفال 1 بما انها كاينه في هذا الانترفال من واحد حتى ل كاينه هنا كتلعب غير هنا كاينه من واحد حتى ل وهذا الشيء باش نعوضها هنايا خاصها تكون في هذا الانترفال خاصها تكون من واحد حتى بلس انفيني تكون في هذا الانترفال كامل. مزيان هاي راه كاينه في هذا الانترفال. علاش؟ حيتاش كاينه هنايا كتلعب هنايا دونك راه كاينه في هذا الانترفال. دونك هذا هو الجواب ديال هذا السؤال. بقى فقط غير خصني نرتب الافكار ديالي اون سيكوند بواحد الطريقه اللي تكون مزيانه. دونك اشنو غادي نقولوا هنا؟ نبداو حاجه بحاجه. اون quel que soit n appartient à n كيف ما كان n من n عندي دابخي لا كيسيون بريسيدونت ان un محصوره ما بين واحد و e مزيان. ça implique que un appartient à l'intervalle 1 e وهذا الانترفال 1 e راه كاين وسط من هذا الانترفال كاين وسط يعني انكلو هي وسط كاين وسط من الانترفال 1 بلس انفيني. ça implique donc quel que soit n appartient à n un كاينه وسط هذا الانترفال يعني un كاينه وسط هذا الانترفال. دونك عندي الحق نعوض x نعوضو ب un et on a d'après la question quel que soit x appartiennent à l'intervalle 1 plus infini اشنو عندي ان f de x صغار من x. دونك كيف ما كان x من هذا المجال راه دائما f de x صغر من x. بما ان un تاهي كاينه في هذا المجال اي بار سويت بما ان un راه كاينه تاهي في هذا المجال دونك عندي الحق نعوض x ب un اي بار سويت f de un صغر من un. ça implique que شنو هي f de un هادشي بطبيعه الحال كيلكو سوا n appartient à n. دونك كيلكو سوا n appartient à n شنو هي f ديال un f ديال un هي un plus 1 un plus 1 inférieur ou égal à un دو اشنو غنستنتج بما ان un plus 1 صغر من un quel que soit n appartient à n دو un décroissante. دونك هذا السؤال هذا
في هذه الحاله دائما كنتعاملوا معاه بنفس الطريقه. الا قارنا اف دو اكس مع اكس كيتسهل عليا هاد لا مونوتوني ديال لا فونكسيون ديال او بيان ديال لا سويت يو ان. دونك نعاود دائما هنايا خصني قلنا نقارنوا يو ان بلس 1 مع يو ان، خصنا نقارنوا يو ان بلس 1 مع يو ان، و يو ان بلس 1 كنعرفوها هي اف ديال يو ان. دونك خصني نقارن اف ديال يو ان مع يو ان. دونك هنا دابخي هاد لا كيسيون هادي راه كتقول لي الا كان اكس وسط هاد الانترفال الصوره ديالو ديما صغر منه، يعني الصوره ديال اكس صغر من اكس. دونك باش ندخل هنايا يو لي ان خصني نبين اولا ان يو لي ان راه كاينه وسط الانترفال. دابخي لا كيسيون بريسيدونت عندي يو لي ان كاينه في الانترفال 1 او ها هي، وهاد الانترفال 1 او هاد الانترفال اللي هو 1 او راه كاين وسط من هاد الانترفال الكبير كامل، كاين وسطو، يعني يو ان راه كاينه وسط هذا، وسط هذاك الكبير اللي هو 1 بلس انفيني. بما انها كاينه وسط هاد الانترفال هذا، كاينه وسط هاد الانترفال، يعني عندي الحق نعوضها في بلاصه اكس، نعوضها في بلاصه اكس عطيني اف دو ان صغر من يو ان، c'est-à-dire يو ان بلس 1 صغر من يو ان، c'est-à-dire يو ان est une fonction est une suite décroissante. إذا هنا نمروا لآخر كيسيون. دونك لا ديرنيير كيسيون اش قالت لك تقول لنا، قال لك اودي ديدوير كو يو ان اي كونفيرجونت puis déterminer sa limite. Allez, convergente, on a UN décroissante, déjà décroissante. أشنو خصها باش تولي convergente؟ décroissante إلا كانت مينوري غادي تكون convergente. croissante majorée ولا décroissante مع مينوري. ها هي décroissante. واش مينوري؟ طبيعة الحال مينوري هنايا باش مينوري واش بواحد ولا ب مينوري par 1 ou majoré par E. Donc elle est minorée par 1. Donc UN décroissant est minoré par 1 à l'âge car UN ديما كبر من واحد quel que soit n appartient à n. Donc راها مينوري مصغورة بواحد. Donc UN est convergente. دونك هاد لابارتي الاولى ديال السؤال جاوبنا عليها. باقي لنا الدوزيام بارتي اللي هي ديتيرميني سا ليميت، كيفاش غادي نحسب لا ليميت. دابا انا بينت انها كونفيرجون، ولكن كيفاش غادي نلقى لا ليميت. دونك هنا نخدم هاد البروبريتي اللي فيها كتعطيني 5 ديال الشروط اللي خاصيني الا كانت واحد لا سويت ديفيني بهذا الشكل. دونك دائما هاد السؤال فيما تحطوا لي سويت مع لي فونكسيون راه هاد السؤال كيكون محطوط وكتخدم فيه هاد البروبريتي ديما فيما تحطوا لي سويت مع لي فونكسيون راه غادي تلقى السؤال وغادي تتعامل معاه بنفس الشكل. دونك اولا خاص تكون اف كونتيني سور اي. دونك هادشي اللي عندنا في الكور سور اي. دوزيامون خاص تكون اف دو اي انكلو دون اي. تروازيام خاص تكون يو ان كونفيرجون ونفترضوا ان ال هي لا ليميت ديالها، نسميوها ال لا ليميت ديالها. و كاتريام دونك خاص تكون يو زيرو وسط اي. ثم الخامسه خاص تكون ال لا ليميت ديالها نمونطري انها ايضا وسط اي. الا مونطريت هادشي كامل ولا بيان الا كانوا عندي هاد خمسه لي كونديسيون فراه ال كتكون سوليسيون ديال هاد ليكواسيون اف دو اكس ايكالا اكس، يعني ال كتحقق هاد الشرط اف دو ال ايكالا ال. دونك انا الهدف ديالي بغيت نلقى هاد ال. دونك خاص بعدا اولا تحققوا عندي هادو بخمسه. غادي نجي اول حاجه قلنا بطبيعه الحال كنعرفوا ان اف كونتيني. بعلاش هاد لا فونكسيون راه كونتيني سور زيرو بلس انفيني، هادي حتى هي كونتيني، هادي كونتيني، هادي كونتيني، غادي نجمعهم يعطيك كلشي كونتيني. دونك كونتيني سور شنو هو اي؟ شنو هو هاد الانترفال اي؟ فاش غادي يخدم الانترفال اي؟ هو فين كاينه يو ان، ها فين كاينه يو ان، كاينه في 1 او. دونك الانترفال اي غناخدو هو الانترفال 1 او. دونك سور 1 او في هاد الحاله قلنا هاد اي هذا غناخدو هو 1. ديما اي هو فين كتنتمي يو ان، فين كاينه في 1 او. دونك غناخد اف كونتيني سور 1 او، هذا الشرط الاول. الشرط الثاني اف ديال واحد او، اف ديال واحد او هي اش؟ بما ان اف كرواسونت، اف كنعرفوها كرواسونت على هذا الانترفال هادشي ديجا قلناه. دونك غتحافظ على نفس الترتيب، تبقى لك اف دو 1 هنا وتبقى لك اف دو او هنا. اف دو 1 ديجا حسبناها،
اف دو ان هي ان و اف دو او انكلو. اف دو او ديجا بينا انها صغر من او. علاش هنايا؟ كار اف دو ان ايكال ان اي اف دو او بينا ديجا سابقا انها صغر من او. اف دو او صغر من او، دونك هذا صغر من هذا. ها ان ها او، هذاك اف دو او، هاد اف دو او راه صغر من او، كاين هنا اف دو او كاين هنا وكبر من واحد، و اف دو ان راه هي ان. دونك هاد الانترفال هذا اللي هو من اف دو او، من اف دو ان اللي هي ان حتى الاف دو او راه كاين وسط من هاد الانترفال الكبير اللي هو من ان حتى اف. دونك هادي انكلو. اش باقي خاصني؟ خاصني يو ان كونفيرجونت بحال بينتها. يو ان كونفيرجونت هاكا. شنو عاوتاني عندي؟ يو زيرو خصها تكون وسطي. كونفيرجونت نوطو باغ اكزومبل ال سا ليميت، دونك نوطيو ان ال هي لا ليميت ديال يو ان كونفيرجونت فيغ ال، كونفيرج فيغ ال. بيبقى خصني نبين ان يو زيرو ابارتيان ا اي. شنو هو يو زيرو؟ يو زيرو هو او. يو زيرو هو او راه ابارتيان لانترفال ان او. مزيان. اش باقي خصني نبين؟ خصني نبين دابا ان هاد ال كاين وسط اي. اون كنعرفو ان كيلكو سوا ان ابارتيان ا ان، كنعرفو ان يو ان محصورة بين واحد و او. دونك لا ليميت ديال يو ان الا دخلت بلي ليميت، لا ليميت تبقى ايضا محصورة بين واحد و او. سامبلي كو ال محصور ما بين واحد و او، سيتادير ال ابارتيان ا ان او. مزيان. دابا بينتهم بخمسة هاد لي كونديسيون بخمسة. عندي اولا اف كونتيني سور ان او، اف دو ان او انكلو دون ان او، ثم يو ان كونفيرجونت، ثم يو زيرو كاين في المجال اي، ثم اخيرا ان ال تنتمي ايضا الى المجال اي. دونك هاد الخمسه هادو بينتهم كاملهم انهم كاينين. بما انهم كاينين دو ولا بيان دو، دونك ال est une solution de l'équation f de x égale à x. يعني L كيحقق هاد الشرط اللي هو f solution ديال هاد l'équation f de x égale à x. دونك خصني نحل دابا هاد l'équation f de x égale à x. ça équivalent que تقدر تعوض f de x بالقيمة ديالها وتحل هاد المعادلة اللي هي f de x، يعني هاد الشيء كيساوي x، ولكن بطبيعة الحال غادي تكون صعيبة شي شوية. دونك حنا نخدمو لا فونكسيون h اللي عطاونا. ça équivalent que f de x moins x هي 0. وشنو هي f de x moins x؟ هذه هي لا فونكسيون h، c'est-à-dire que h de x égale à 0، c'est-à-dire que h de x égale à 0. ça implique شنو هما الأعداد؟ حيت لا فونكسيون h راه عطاوها لنا على هذا الشكل دايره بحال هكا، وهنايا واحد. شنو هما الاعداد اللي صوتهم صفر؟ كاين عدد واحد اللي صوتو صفر هو هذا العدد هذا اللي هو واحد نيت، يعني عدد واحد اللي صوتو صفر تا كيفالون كو اكس ايكالا 1. حيت ما كاينش شي حاجه هنا، هما الاعداد اللي صوتهم صفر هما اللي كيتقاطعوا مع محور الافاصيل. كون طلعات وقطعات عاوتاني هنا راه بيكون حتى العدد صوتو زيرو، ولكن ما كاينش. دونك عدد واحد اللي صوتو زيرو اللي هو واحد. لاحظ معايا هنا الا مشيتي عوضت اف دو اكس بقيمتها وجيتي بديتي تحل هذه المعادله غادي تجيك طويله شويه محال حتى تخرجها، تقدر تجيك صعيبه. دونك هنا الا استعملنا لا فونكسيون اش ديريكتومون في السطر اش دو اكس ايكالا 0، انتبه للمنحنى تعطيني ان اكس ايكالا 1 دونك شنو هي ال دو ال ايكالا 1 et par suite c'est-à-dire أن لا ليميت ديال يو ان راه هي 1. دونك لا ليميت ديال يو ان هي 1، وهنا كيسالي الامتحان ديالنا.